اهلا البنات، لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كلشي على خير. اليوم البنات فيديو بعيد على الخدمه، بعيد على كل شيء. هاد العشية البنات كانت زيادة ديال ولد عمتي، ومشيت تبارك الله باش نبارك ليهم. مبروك زيادة عليهم، مبروك الزيادة على ماماها وعلى باباها وعلى العائلة كاملة، والحمد لله اللي تفكات بخير. البنات هنا البنات راكم عارفين الطبلة ديال النافسه كي كتكون باش كنمشيو نباركو للنفيسه، كيتهلاو فينا، كاين السفوف، كاين الحلوة، كاين petit pain، كاين كل الخير ما شاء الله. وكانت هذه مناسبة باش نتجمعوا، شحال هذه ما تشوفنا. هنا البنات مشيت جلست مع بنت عمتي، باركت للنفيسه وجلست مع بنت عمتي، جمعنا وضحكنا وتهلات فيا الصراحة الله يعطيها الخير. هنا حطات ليا الطبسيل ديالي د السفوف، حطات ليا حليوات وتهلات فيا الله يعطيها الخير. ودي اش غنقول لكم، صراحة دازت عشية زويونه، وصراحة التقاليد المغربية زوينة. انتم كيف كتشوفوا السفوف كتشهي. يسمحوا لي الحاملات، انا البنات حطوا لينا الرفيسه، راكم عارفين النفيسة ضروري كدار لها الرفيسه. حطوا لينا الرفيسه، داروا الرفيسه تبارك الله بريستيج غزاله. ايوا اش غنقول لكم صراحة، اسمحوا لي البنات اللي كيتوحموا. هنا البنات جابوا لينا قطيبات، راكم عارفين كيتهلاو الناس في النفيسة باش ترد الروح ديالها، كيديروا لها القطبان، الرفيسه، كيديروا ليها الحريره بالسمن والحليب. ايوا الحمد لله اللي تفكات بخير وعلى خير، ومبروك زيادة على باباها وعلى عماتها وعلى ماماها، والحمد لله على الفكاك ديالها ملي رجعت بخير وعلى خير. ونتمنى البنات يكون الفيديو ديالي خفيف على قلبكم. انتم كتشوفوا هذا الشيء راه تيشهي، سمحوا لي بزاف راه ما كنبغيش نشارك معكم الماكلة، ولكن سمحوا لي وشكرا بزاف على المتابعة.